وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. انت بتقول لي مستعجل؟ انت مش رايح في حته، انت قاعد معاه يمسك المايك كده، اتوكل على الله بقى كده يا حبيبي. قول كده كل ايه؟ قل للملحة بالخمار الأسود ماذا فعلت بناسك متعبدين. قل للمليحة قل للمليحة قل للمليحة بالخمار الأسود ماذا فعلت بناسك متعبدين. قد كان شمر للصلاة قد كان شمر للصلاة قد كان شمر للصلاة ثيابه حيث وقفت له بباب المسجد ايه ده يا ابني؟ ايه ده يا ابني؟ يا نهار ابيض. ثانية واحدة بس، انت كده بتغني. انت عرفتني انا كده، انا بقول قرآن. انا بقول قرآن اسمه رمضان الطوخ، عارفني صح كده؟ انت كده بتغني. ما علينا كل المليحة وقصة الحب والغرام ده مش بتاعتنا احنا، بس انت بتطلع مقامات رهيبة. انت عندك كام سنة؟ عندي 13 سنة. 13 سنة؟ انتوا سمعتوا يا جدعان اللي هو بيعمله؟ انت دارس مقامات ولا كده؟ لا كده. ما شاء الله تبارك الرحمن عليه يا جدعان، واقسم بالله انا فكنا بقى من الاغاني. انا مش عايزك تغني، انا عايزك تقول لي ابتهال او اي حاجه فيها انشوده. قول لنا حاجه كده بقى، كده متع الناس بالله عليك. خد يا عبد الرحمن يا فياله، ده انت مالكش حل. لان ربنا بيحبني ان انا شفتك. روح. ممكن نقول وقف على سنن المختار من نسب. طب قولها كده بس بنفس الطريقه. قف على سنن المختار من نسب الله. وجن البلاغة من أصالها الذلول الله. محمد أفضل الرسل التي شهدت بفضله أنبياء العصر الأول. الله عليك يا ابني، الله عليك، ربنا يبارك لك. دي في الراديو دي بتتقال في الراديو دي. اقسم بالله يا جدعان تقييمي 100%. حاجه رهيبه. عنده 13 سنه بيلعب بالمقامات كانه بيلعب باي حاجه. طب قول لنا حاجه بقى بصوتك، يعني قول له حاجه في القران. حافظ حاجه في القران؟ حافظ قران اصلا؟ حافظ كام جزء؟ 7 اجزاء، ما شاء الله تبارك الرحمن. طب انت ليه مش بتحاول ان انت تحفظ قران كتير؟ وقت بقى. يعني ربنا الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول خيركم من تعلم القران ايه؟ وعلمه. طب لازم بقى نهتم بالقران. ما شاء الله عليك في الانشاد حاجه رهيبه. انا عايز اسمع منك حاجه في القران، نشوف يا جدعان صوته في القران حلو شبه الانشاد كده ولا لا. يلا بينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والله ما انت طبيعي يا ابني. قول. اقرأ باسم ربك الذي خلق. الله. خلق الإنسان من علق. الله. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. الله. علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى الله. أن رآه استغنى. حاجه فظيعه. إن إلى ربك الرجعى. يا ربي. أرأيت
الذي ينهى عبدا إذا صلى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى يا ربي على جمالك. ألم يعلم بأن الله يرى رهيب. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزمانية كلا لا تطعه واسجد واقترب صدق الله العظيم. يا ابني اقسم بالله انت فخر، يعني فخر لمصر وفخر للوطن العربي كله. عندنا طفل سنه 13 سنة اقسم بالله لا يقل عن قارئ مصري سنه 60 سنة. اقسم بالله لا يقل عن قارئ مصري تاني سنه اكتر من 60 سنة. صوته رهيب. 13 سنة عبد الرحمن فيالة ترند الشارع المصري. حاجة ايه ده يا ابني؟ ايه ده؟ انت اللي انت كنت بتعمله ده؟ ايه اللي انت كنت بتعمله ده؟ حرفيا حاجة رهيبة. انت يعني انت كده ازاي؟ انت يا ابني احسن مني واحسن من اي حد. اقسم بالله ربنا يبارك لك. انت ازهري؟ لا سبحانك يا رب. اقسم بالله فخر العرب صحيح. هنا هاتولي حد بيعمل كده عنده 13 سنة وانا اقول لكم ده فخر. ده مش ده الفخر. هاتولي معجزة كده. انا عايز اشوف حد كده يا جدعان. انت الايات دي بتقولها على طول ولا انت مثلا دي اول مرة تقولها ولا ايه؟ انا حاسك كده يعني ايه بتقول من سمعك كده اللي هو الموضوع عندك سهل. الموضوع عندك بسيط يعني. دي سهلة بالنسبة لك؟ طبعا عشان ربنا هو اللي وهبها لي. يعني دي موهبة، يعني دي عندك انت كده من صغرك موهبة كده. انت اصلا ما بتحضرش، انت بتسمعها مرتين ثلاثة كده خلاص انا تمام. عامل شبه وانا صغير. انا كنت مثلا واحد يجي يقعد جنبي انت بتقلد ازاي؟ يقعد يعني على اخره كده وشه احمر. لا ده عادي خالص. يعني ما شاء الله ودانا في حتة تانية خالص. رجعني لاعظم قراء مصريين رحمة الله عليهم. ما شاء الله تبارك الرحمن. ده يقعد في اي مقرئ جنب اي مقرئ على مستوى العالم يبدع يسافر البلدان كلها. المفروض ما يقعدش معانا كده عادي كده. ما شاء الله عبد الرحمن فيالة نمبر 1. اقسم بالله هو ده نمبر 1 الحقيقي. ايه ده يا جدعان؟ سمعنا حاجه تانية يا عبد الرحمن. انت بتقلد شيوخ؟ طيب في قول كده بقى حاجات من اذاعه. يعني خد اذاعه القران الكريم كده وقول لنا منها 3 4 حاجات ورا بعض كده. عيشني بالله عليك. اسمعوا معايا يا جدعان العظمه دي. العظمه لله وحده. بس دي حاجه عظمه. دي حاجه عظمه يعني ملهوش حل. قول يا عم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. يا راجل يا عم انا مش عارف يا عم يا جدعان. انا تعبان يا جدعان. اقسم بالله حد يجي يلحقني. ايه الجمال ده؟ اقسم بالله يا ابني انت معجزه. يا ابني انت معجزه المعجزات. 13 سنه انا بقول. طفل عنده 13 سنه بيلعب باصوات اعظم قراء مصريه جت على وجه الارض. قول اللي بعده كده. خش في اللي بعده على طول. وقال فرعون ذروني يقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي
ربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. ما شاء الله تبارك الرحمن على خامس صوتك.